أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. ما شاء الله. ओए, एक इस जगह बैठे रहे क्या कहीं से कहीं को भगा फिर गया दिखा दूंगा ما شاء الله. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. ما شاء الله. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب
जद्दे से लग रही थी। ذلك يوم الخلود ما شاء الله. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. ما شاء الله سبحانه لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد. ما شاء الله سبحان الله. बहुत अच्छे बात है. هل من محيص. هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ما شاء الله.
فاصبر على ما يقولون فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك ما شاء الله. وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب فاصبر ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد ما شاء الله. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ما شاء الله. سبحان الله. ذلك يوم الخروج ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم
شيء شيء ذلك حشر علينا يسير ذلك حشر